الجهة الممولة للمشروع هيئة الإدارات المحلية في شمال وشرق سوريا. الجهة المنفذة شركة إنشاءات الجزيرة. الجهة المشرفة الدائرة الفنية في شمال وشرق سوريا. طبعا المشروع يأتي ضمن خطة الإدارة المحلية الدائرة الفنية لتخفيف الأعباء عن الإدارات والبلديات الفرعية. الفكرة الأساسية للمشروع أنه جسر مؤقت بمواصفات عالمية يخفف الضغط والزحمة المرورية الموجودة على الجسر البيروتي، ويأتي استجابة سريعة للنداءات الموجودة في المنطقة حول هالضغط الموجود. والجسر تقوم بشركة إنشاءات الجزيرة، لها CV قوي ولها مشاريع ناجحة في المنطقة، وإن شاء الله يتم التنفيذ ضمن أفضل الشروط وأهم المعايير. طول الجسر 35 متر وعرضه 8 متر. طبعا الجسر مثل ما ذكرنا جسر مؤقت ولكن بمواصفات دولية ومعايير حقيقية. يعني لنا وقص كمواد إنشائية الكل موجود، خبرات وطنية موجودة. العوائق اللي صادفتنا منطقة الوصول لهالجسر زحمة قبل وبعد، ولا إن شاء الله قادرين يعني جسور أقوى من هيك نفذناها بأقصى سرعة.